السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مولولي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. و يعني يا رب كل اللي في ثانوية عامة دي مش آخر الدنيا بجد والله. يعني كل اللي عندي في ثانوية عامة واللي جاب تقديرات وكده يرجع يتظلم، عشان في ناس كتير مظلومة في الدرجات بيقولوا. لأن حرام يا حبايبي، أنا شفت ناس يعني انتحرت وناس كده. يعني أسأل الله إن يهدي الباقي وان انتوا يعني تتقبلوا الموضوع، والاهالي تتقبل الموضوع. محدش يأنب، محدش كده يعني. ساعدوا عيالكم هم لوحدهم، نفسيتهم تعبانه. فيا رب كده كل اللي ليه درجه يلاقيها ويتظلم، وان شاء الله ان شاء الله يتعاد التصحيح تاني. اتمنى ان يتعاد التصحيح تاني واللي ليه حق يرجع. الايام دي بصوا مفيش ميه عندي. فانا والله العظيم لما بعتذر لحد على الاوردرات الميه قطعه فعلا عندي. مش عارفه في مشكله ايه بيحصل ايه، وقطعه في فيصل والهرم ومش عارفه فين وفين، في كذا حته. انا من المناطق اللي وقطعه، وانا شغلي بيعتمد على الميه. يعني انا خضره تتغسل، اكل يتعمل، كل حاجه لازم الميه تبقى موجوده وشغاله عشان ايه اعرف اشتغل. فبعتذر للي اعتذرت لهم النهارده، ومش عارفه هشتغل بكره برضو ولا لا. يعني يا رب اتمنى ان هي تيجي، لان الميه بتقطع والكهرباء بتقطع والجو يعني بصوا والعيال ما بتستحملش. يعني احنا ماشيين كده بالعافيه. فادعوا لنا كده معاكم. وانا بعمل اكل بيتي وبعمل وجبات. الوجبات كمان ايه، لو عايزين نوزعها بوزعها، لو عايزين انتوا تستلموها وتوزعوها براحتكم. ولما بوزع بصور التوزيع وببعت على الواتس. تمام. وبعمل اكل بيتي. اتمنى ان انتوا تجربوا. وفي رعايه الله. السلام عليكم.